أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. لا يسمعون فيها لغوا ولا كذابا جزاء من ربك عطاء حسابا رب السماوات والأرض وما بينهما الرحمن لا يملكون منه خطابا يوم يقوم الروح والملائكة صفا لا يتكلمون إلا من أذن له الرحمن وقال صوابا ذلك اليوم الحق فمن شاء اتخذ إلى ربه مآبا إنا أنذرناكم عذابا قريبا يوم ينظر المرء ما قدمت يداه ويقول الكافر يا ليتني كنت ترابا لا يسمعون ياسين زبر يسمين زبر ما يسمع عين واو پیش عو نون زبرنا لا يسمعون فيها لغوا لام غين زبر لغ واو دو زبر واو لغوا ولا كذابا كاف دال زير كذال خلي زبر زا كذا بعدو زبر بن كذابا وقف كذابا لا يسمعون فيها لغوا ولا كذابا جزاء من ربك ميم را زير من ربا زبر ربا زير بي ربي كاف زبر كه من ربك عطاء حسابا ये मद को ख्वा के ऊपर मद है इसको खींच के पढ़ना है रब्बिस समावाति वल अर्दि वमा बैनहुमा बाया जबर बई नून जबरना बैना हा पेश हो बैनहु मीम रा जबर मर्रा हा जबर रह मर्रा मीम खड़ी जबर मा नून जेनी मर्रहमानी वमा बैनहुमा الرحمن لا يملكون منه خطابا يوم يقوم الروح ميم را پیش مر را وا پیش رو مر ها پیش رو الروح يقوم الروح والملائكة صفا لا يتكلمون يا زبريا تا زبرتا ياتا كاف لام زبر كل لام زبر لا يتكلم
ميم واو پیش مو نون زبر نه لا يتكلمون إلا من أذن له الرحمن حرا پیش حر راح زبر رح حر ميم کلی زبر ما الرحمن نون پیش نو رحمن له الرحمن وقال صوابا ذلك اليوم الحق فمن شاء شين ألف مد زبر شاء فمن شاء اتخذ زتا زبر أتا زبر تا خا زبر خا اتخا زال زبر زه اتخذ إلى ربه مآبا إنا أنذرناكم زنون زبر أن زال را زبر زر أنذر نون كلي زبرنا أنذرنا كاف ميم پیشكم أنذرناكم عذابا قريبا يوم ينظر يانون زبر ين وابيزو ينظر غالام پیشرل ينظر الميم زبر مر ينظر المرء همزة پیشو ينظر المرء ما قدمت يداه يا زبر يا دال کلی زبر دا يداه ويقول الكافر كاف کلی زبر کا فازيفي كافي را پیشرو كافر يا ليتني كنت ترابا يوم ينظر المرء ما قدمت يداه ويقول الكافر يا ليتني كنت ترابا